الآن أدعو فضيلة القاري المقري سماحة الشيخ أحمد الجهري حفظه الله تعالى ورعاه من جمهورية مصر ليشنف أسماعنا بآية من الرحمن، فليتفضل مشكورا ومأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داد والی بات یاد ہے نا؟ اور بولو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله، سبحان الله سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله. وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. الله الله، ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان الله سبحان الله. ولله ملك السماوات والأرض
شاء الله ما شاء الله سبحان الله. والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. آواز فل کر دیں فل کر دیں. الذين يذكرون الله قياما ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون سبحان اللہ. نعرہ تکبیر. شان قرآن مصری قراء احمد الجوہری. یقین کریں دو آیتوں نے دل لفاظ نہیں ہے بھائی جان. قرآن پڑھنا ان مصریوں پہ اینڈ ہے بس. یہ بات ماننی پڑے گی. الذين يذكرون الله قياما الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. صوت يدخل القلب بدون استئذان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقوما ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. وعلى جنوبهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا
شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله ما أجمل ما أجمل ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته سبحان الله. وما للظالمين من أنصار. ما شاء الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. کیا بات ہے ما شاء الله ما شاء الله کمال کمال. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. الآن أدعو فضيلة القاري المقري سماحة الشيخ أحمد الجهري حفظه الله تعالى ورعاه من جمهورية مصر ليشنف أسماعنا بآية من الرحمن، فليتفضل مشكورا ومأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داد والی بات یاد ہے نا؟ اور بولو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ما شاء الله، سبحان الله سبحان الله. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله. وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. الله الله، ما شاء الله ما شاء الله. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. سبحان الله سبحان الله. ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض. ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله. آواز فل کر دیں، فل کر دیں. الذين يذكرون الله قياما
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، شان قرآن، مصری قراء احمد الجوہری. یقین کریں دو آیتوں نے دل لفاظ نہیں ہے. بھائی جان قرآن پڑھنا ان مصریوں پہ اینڈ ہے، بس یہ بات ماننی پڑے گی. الذين يذكرون الله قياما الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، صوت يدخل القلب بدون استئذان. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقوما ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله. وعلى جنوبهم. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا کمال کمال، اینڈ کر دی اینڈ کر دی، ما شاء اللہ اینڈ کر دی. کیا بات ہے کیا بات، ما شاء اللہ ما شاء اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، ما شاء اللہ. ما شاء الله ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله، ما أجمل ما أجمل، ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته سبحان الله. وما للظالمين من أنصار. ما شاء الله. ربنا إنما سمعنا مناديا ينادي
کیا بات ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کمال کمال. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا ما شاء الله، سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله، 100%. كل آية بتكميل القراءات. ما شاء الله سبحان الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. إنك لا تخلف الميعاد. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. إنك لا تخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. الله ما شاء الله سبحان الله. وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. أيها الإنسان ما
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نعرہ تکبیر، عظمت قرآن. سبحان اللہ سبحان اللہ. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نورت قلوبنا بالقرآن. ما شاء الله سبحان الله. الذي خلقك فسواك فعادك. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. في أي صورة ما شاء ما شاء الله سبحان الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم. سبحان الله سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. إن الأبرار لفي نعيم. وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين. سبحان الله سبحان الله. وما هم عنها بغائبين. ما شاء الله سبحان الله. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. سبحان الله. والأمر يومئذ لله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. ما شاء الله. کیا بات. ما شاء الله ما شاء الله. وأخرجت الأرض أثقالها
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. مرة أخرى ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. کیا بات ہے کیا بات. سبحان الله. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها أخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. فسبح بحمد ربك واستغفره
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء.